اهلا وسهلا بيكم دكاتره ثالثه ثانوي. معاكم البروف خالد حسني في ماده البيولوجي فاينل ريفيجن نمبر 2 من استوديوهات اليوم السابع. اول بوينت عايز انبه عليها، حضرتك لازم تهتم جدا جدا بقراءه السؤال في ماده البيولوجي، لان ممكن كلمه بتغير فعلا معنى السؤال. تاني بوينت عايز انبه عليها، وهي البوينت المهمه والاهم بالنسبه لنا، ان لازم اكون جيد جدا في استخدام كتاب المدرسه. يعني عارف كل بوينت في كتاب المدرسة موجودة في البيج تقريبا رقم كام، او موجودة في الجزء الخاص بتشابتر ايه، علشان ما تضيعش وقت وتستهلك وقت الامتحان بتاعك. تالت بوينت عندنا وهي مهمة جدا جدا جدا، وهي ان انا اركز مع نفسي في اللجنة، واهتم جدا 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 بالداتا اللي معايا وما شككش نفسي في اي اجابة. رابع بوينت، لازم اقرأ المالتيبل تشويس كله. يعني ما ينفعش اعمل فوكس على نمبر 1، لانه ممكن تكون الاجابه الصحيحه في اول مالتيبل تشويس بس بتغيرها كلمه في النهايه خالص في اخر المالتيبل تشويس، يبقى انت كده اخترت بناء على انك انت عارف المعلومه وانت شاطر وحافظها، بس اخترت بوينت غلط. مع بعض هنبدا نعمل فوكس النهارده على بعض البوينتس المهمه تعمل بيها ريفريش على دماغك كده في منهج البيولوجي، ونجيبها كده من شرقها لغربها في الشباتر كلها ان شاء الله باذن الله. يلا مع بعض نبص على question number 1. بيقول لي examine the following figure that represents the fertilization process in humans, then answer the following questions. طبعا زي ما انت حضرتك عارف ان ال structure of sperm 22 plus X or 22 plus Y، و 22 ده ال number of somatic chromosomes، والX او ال Y ده 6 chromosomes. وحضرتك بردك عارف ان ال structure of the female ovum 22 plus X or 22 plus X. طيب هو جايب لي structure of sperm وجايب لي egg وجايب لي البيبي او الريزلتس او اللي هو الانديفيدوال. بيقول لي if the structure E is normal so after fertilizations with sperm will lead to. حضرتك الاول بدأ في الكويشنز كويس. بيقول لي structure رقم E ده اللي هو الاوفم، بيقول لي normal يعني 22 plus X ما فيهاش اي abnormalities او اي deformities. combine with sperm اللي هو XY، يبقى السبرم اصلا من وشه كده هو فيه deformities case، ان هو السبرم المفروض يا اما X or Y، مش حاجه اسمها and Y or Y. فهو جايب لك السبرم هنا abnormal cases، يعني اذا السبرم ده يعاني من mutations في طفره جواه. طيب الاوفم من تحت اكس واي يعني abnormal case، يبقى دي الكيس اللي احنا بنقول عليها حاله ايه؟ كلاينفيلتر سيندروم، حاله العالم كلاينفيلتر. طب ودي ستراكشر ايه؟ دي اسمها جاميت كروموزومال ميوتيشنز. جاميت كروموزومال ميوتيشنز، طفره حصلت في الجاميتس ادت الى كروموزومال ميوتيشنز، ادت الى حاله كلاينفيلتر سيندروم اللي بتعاني من sterility of the male and feminian muscles and tallness case او زي ما قلنا عليها. يبقى الاجابه نمبر A هتبقى جاميت كروموزومال ميوتيشنز، طفره حصلت جوه الجاميت وتعتبر كروموزومال ميوتيشن على مستوى الكروموزومز، ان في اكسترا اكس كروموزوم حصلت. B بيقول لي او نمبر 2 بيقول لي the main differences between structure B and C that. بيقول ايه الفرق بين الستراكشر بي والستراكشر سي؟ تعال انا وانت نناقش. ستراكشر بي ده سبيرم يا اما اكس اور واي، والستراكشر سي ده الاوفم وهي نورمالي اكس ان اول كيسز، اللي النورمال اوفم اكس على طول. انا بتكلم عن هيومن. طيب ايه الفرق بين الاثنين؟ بقول له ان الستراكشر بي ده من غير ما حتى ما اقرا المالتيبل تشويس بجاوب مع نفسي ان الستراكشر بي ده may contain one of two different 6 chromosomes، يعني في واحد من two different 6 chromosomes. يعني لو بصينا على المالتيبل تشويس في البيج اللي معانا، بيج نمبر 2، البيج اللي بعدها بيقول لي ان هي هتكون الاجابه رقم بي، ان هو B may has one of two of 6 chromosomes، ان البي دي ممكن يبقى عندها واحد من ال 6 كروموسوم. طيب سؤال نمبر 3 بيقول what is the difference between sperm P and sperm A؟ ايه الفرق بين سبيرم بي وسبيرم اي؟ لو انت بصيت السبيرم بي والسبيرم اي
هو النمبر اوف 6 كروموسومز، لان انت لو بصيت على البيبر في البيج اللي فاتت كان بيقول لك A بلس X اداني X Y Y. اذا في abnormalities في السبيرم ده، السبيرم ده في abnormalities كيز، في اكسترا 6 كروموسوم. اما الاستراكشر اللي هو A اللي هو B بلس X ادي XY، يبقى اذا البي ده بيحتوي على Y. سؤال نمبر 4 بيقول لي The first centriole zygote receives it from. زي ما احنا عارفين ان السبيرم بيحتوي على الهيد والنك والميد بيس والتيل. الهيد والنك enter the ovum without mid piece او without tail او without flagellum. طبعا زي ما احنا عارفين وعايزك تركز معايا هنا ان السبيرم عندنا بيحتوي على التو سنتريولز اللي مسؤولين عن السيل ديفيجنز، والسنتريولز دول ممكن يستبدلهم بلفظ السنتروزوم. بردك صح، السنتريولز لو ما دخلوش inside the ovum ودخلت بس فقط الهيد it will lead to fertilization process. ايه مثلا يحصل fertilization ان النيوكليوس بتاعت السبيرم combines with النيوكليوس بتاعت الاوفم بس without division، يعني مش هيكمل الديفيجن، وبالتالي no cellular divisions due to the absence of two centrioles اللي غابوا عندنا. الكويشنز اللي بعد كده number 5 if there is no cilia in the life cycle of polypodium this leads to. زي ما احنا عارفين ان نبات البوليبوديوم او الاديانتيوم او الفيرنز، البلانتس دول مركزين جدا ان عندهم موشن ميثود او لوكوموشن ميثودز في السبيرم بتاعهم، ان السبيرم بتاعهم عنده سيليا، فبنقول عليه سيلياتد سبيرمز. بيقول لك لو السيليا دي مش موجوده ايه اللي يحصل؟ formation of young sporophyte. او غلط، لان اصلا السيلياتد سبيرم مش هيوصل الى الاوفم لان هو ما عندوش سيليا دلوقتي، لان هو لازم يمشي على surface of water to reach to the ovum in the archegonium. اقول formation of the embryo ولا formation of zygote ولا stopping life cycle completely؟ اقول بص stopping life cycle completely ده هيؤدي الى ان اللايف سايكل كلها تتوقف، لان لولا وجود الفيرتلايزيشن بروسيس عشان اكون يونج سبوروفايت اللي هيبقى ادلت سبوروفايت وبيحتوي على سبورانجيوم ساكس، الاكياس دي حضرتك مش هتكونتينيو ومش هتكون سبورز، وبالتالي the life cycle will stop completely. في بالمناسبه عايزك تركز معايا هنا في اللايف سايكل اوف بوليبوديوم. اللايف سايكل اوف بوليبوديوم عشان نبقى عارفين يا سنه ثالثه بتحتاج الووتر in all over the time of life cycle except the transmissions of spore to the place of germinations. يعني السبورز بتنتقل باي اير وبالتالي مش محتاجين ووتر في الكلوكوموشن او وصول arrival of spore to the wet soil. سؤال نمبر 6 potential difference of muscle when sarcolemma has more calcium ion outside its membrane. بيقول لك ان الساركوليما ده، عايزك تركز معايا هنا، ان الساركوليما اللي هو الممبرين اوف ماسل ده الممبرين بتاع الماسلز، وبيقول لك ان هو عنده مور كالورين اوتسايد. ساركوليما هو الممبرين اوف ماسلز وبيقول لي كلورين accumulations outside، معنى كده انها depolarized state، معنى كده ان البوتنشال ديفرنس في حاله الديبولارايزد هي بوزيتيف 40 ملي فولت، وفي حين ان الصوديوم انتر علشان يعمل لي حاله الديبولاريزيشن ستيت. طيب السؤال اللي بعد كده بيقول لي if there is 300 codes on mRNA so the number of translated codes that will form amino acids will. number of codes، ركزوا معايا، النمبر اوف كودز اللي موجوده على الام ار ان اي بماينس منهم 1. يعني طالما هو قال النمبر اوف كودز اون ذا ام ار ان اي ايكوال مثلا 300 من غير ما يقول لي ترانزليتد كودز، من غير ما يقول لي كودز will form amino acid، هو قال كودز اون ذا ام ار ان اي، يبقى يقصد بيها all codes plus stop codons. stop codon ده maybe يو يا or يوجا يو جي اي او يوج يو اي جي.
واحد من الثلاثه دول بيبقى موجود هناك. اوريدي انا بعمل ماينس 1، يعني 300 كودز موجوده على الام ار ان اي ماينس 1 بيديني 299. يبقى 299 and the number of codes that will not be translated will be. طب ما انا عارف ان هو not be translated هيبقى 1 لان هو مش هيضحك عليا، هو عشان عارف ان انت عارف معلومه ستوب كودون. الستوب كودون سنه ثالثه not translated into amino acid. الستوب كودون سنه ثالثه هو واحد من الثلاثه. الستوب كودون سنه ثالثه الوحيد اللي بيقدر يعمل له ريد يقراه هو الريليزنج فاكتورز، وده بروتينيك سبستانس موجود to terminate the protein synthesis. Questions number 8. In the bacterial experiment, scientists used enzyme A to separate certain gene called M and used enzyme B to open place in plasmid after this. He want to connect plasmid with the genes. ركز في السؤال. بيقول لك عندك بيس، البيس دي او الدي ان اي بتاع البكتيريا، عملنا سيبريشنز لجين سيكونس منها بواسطه انزيم ايه. طب انا عارف ان بيعمل كات او سنيب او كليف، هو الريستريكشن اندونيوكلييزز انزيمز اللي عددهم 250. عايزك تركز معايا هنا. 250 انزيمز، واحد منهم قطع في الجين او قطع الجين من الدي ان اي اوف بكتيريا، واستخدم انزيم تاني بي تو كات انتو بلازميد. كده فولس اكسبيرمنت، لان ما ينفعش اكون مقطع بجين A ومقطع في البلازميد او عامل كليف في البلازميد بجين B. كده الستيك اند اللي هتيجي عندي مش تبقى افيلبل انها تعمل كوميونيكيشنز مع بعض، او انها تعمل بيز بيرنج مع بعض، او انها تبقى كومبلمنتري بيز بير، وبالتالي انا مش هقدر اعمل لايجيزن او اقدر اعمل ليجمنتيشنز او اقدر اربط بين الجين سيكونس دي وانتو بلازميد. يبقى will not combine as he used two types of restriction enzyme. الراجل ده قطع بواسطه two types of restriction enzyme في نفس الاكسبيرمنت. اقول له مش هقدر اعمل communications. السؤال نمبر 9. All of the following are examples on living organisms that form gametes by mitosis except. طيب الافيد انسيكت بتكون الاوفم during suitable conditions with the meiosis division، والانسيوتبل او في بعض المواسم او بعض السيزونز بتعمل ميتوزس ديفيجن فبتكون اوريدي الايج 2 ان اللي بتطلع دايما فيميلز. الهاني بي طبعا انا عندي الدرونز اوف هاني بي بيكونوا الجاميتس بتاعتهم بالميتوزس. احيانا الدرونز طبعا بيتكون على طول. البوليبوديوم بيكون الجاميتس بتاعته بالميتوزس، لان الجاميتوفايت اللي هو هابلويد بيبقى شايل الميل جاميتس اللي هو الانثريديوم وشايل الفيميل جاميتس اللي هي ارشجونيوم، وبالتالي بيكون الجاميتس دي باي ميتوزس. الهايدرا كائن بحري بيعمل سيكشوال ريبرودكشنز، بيكون الجاميتس بتاعته بالميوزس عادي. الهايدرا والستار فيش كائنات بحريه كان ميك سيكشوال ريبرودكشنز، وبالتالي الكوريكت انسرز هي الهايدرا. سؤال نمبر 10. Electric shocks may be used to separate sperm X from sperm Y, and there is difference between molecular weight, and this method is alternative methods for. طيب بصوا معايا نقلب على البيج اللي بعد كده. ايوه 4A هل radiations ولا centrifugations ولا alternations ولا no correct answers؟ لو جيت اركز يا سنه ثالثه، اولا ده ميثود اسمها centrifugation ميثود اللي بقدر افصل بيها سبيرم اكس عن سبيرم واي. سبيرم اكس to form female in order to make milk productions او milk product، والواي to form male for formations of male meat او production of meat. يبقى دي طريقه alternative علشان is centrifugations. 11 alternative medical name for corticosteroid hormones. الاسم البديل السوقي او الكومن نيم للكورتيكوستيرون، وانت عارف ان الكورتيكوستيرون ده من الكورتيكويدز او من الهرمونز السترويدز اللي بتطلع من الكورتكس اوف ادرينال جلاند، وبنطلق عليهم لفظ جلوكوكورتيكويدز.
والكورتيكوستيرون alternative name بتاعه هو الكورتيزون. Number 12. Which of the following doesn't need hormone to pass through protein gates of plasma membrane؟ في من الموليكيولز ديت معايا كده مش محتاج هرمون to pass. الجلوكوز طبعا محتاج الانسولين هرمون، اما الفراكتوز ده مش محتاج. وبالتالي لو ان الفراكتوز محتاج الانسولين هرمون كنا قلنا السبيرم ويل داي، هتموت، لان السبيرم يا سنه ثالثه feeds on fructose sugar rather than glucose. وبالتالي بقول له using of fructose sugars rather than glucose because the entrance of glucose through plasma membrane need the presence of insulin hormone. Question number 13. We can expect presence of mitochondria in sperm, ovum, muscle fiber, all of them. Sperm contain mitochondria, ovum also contain mitochondria, muscle fiber contain mitochondria, و all of them إجابة صحيحة. وبالمناسبة إن المسل fiber may contain more than one mitochondria because the muscles and livers need more amount of energy, so they need more amount of mitochondria to make oxidation process. Questions number 14. Write all types of ions that affect on muscle functions. اللي بيأثر على المسل فانكشن كالسيوم، بوتاسيوم، صوديوم، كلورين. البوتاسيوم طبعا زي ما احنا عارفين ان شريك الصوديوم في البوزيتيف تشارج accumulations على الممبرين اوف ماسلز. الكلورينز شريك البروتين مولكيولز الموجوده inside the membrane او sarcolemma to make negative charge during polarized state. الكالسيوم has two roles. اول رول عندنا cause rupture of synaptic vesicle to release acetylcholines، وايضا الكالسيوم cause formations of transferred link in presence of ATP to act as hook. يبقى الإجابة الصحيحة number أو letter A. 15. Hormones are secreted by high ratio if there is no progesterone. طبعا الهرمونز secreted by high ratio if there is no progesterone أقول له LH وال ACTH. أولا ال LH that will form corpus luteum that will form progesterone، وال ACTH طبعا ده stimulates the cortex of adrenal gland to secrete 6 hormones. واحنا عارفين ان ال 6 هرمون main source بتاعها هو الجونيدز طبعا، ولكن accessory او اللي بيساعد في عمليه السكريشنز هي الكورتكس اوف adrenal gland. questions اللي بعد كده 16. absence of T cytotoxic may affect informations of feminizations on males. absence of T cytotoxic may affect informations of feminizations on male. تعالى السؤال ده رائع جدا، عايزك تركز معايا هنا. اولا بيقول لي تي سايتوكسيك ممكن يبقى ليها دور في ظهور الفيمينايزيشن تريتس على الميل. ازاي الكلام ده؟ لو جه تيومر ورم اللي او كارسينوجينيك او حاله كانسر في الكورتكس اوف ادرينال جلاند هيحصل disturbance of او between the 6 hormones that lead to increasing the female 6 hormone on the male body or in the male body that lead to appearance of feminization trait on male and atrophy of gonads. وبالتالي غياب التي سايتوكسيك لانها مسؤوله رئيسيه عن attacking carcinogenic cells. طيب انا لو سبت الكانسر يتملأ من الادرينال جلاند ده يؤدي الى disturbances in the 6 hormones واللي بيعمل feminization in male وmasculinization in female. ننتقل الى البيج اللي بعد كده. Examine the following figure that explains the relation between motor unit and motor nerve. ده الموتور يونت والموتور نيرف قدامنا، نيرون 1 ونيرون 2 ونيرون 3. From the following figure there neuron what types of neurons that connect spinal cord to motor units. يعني بيقول لي ايه نوع النيرف اللي بيربط الماسلز او بيعمل communications with the muscles. المصل عندنا اسمها responding organ عضو استجابه،
والنيرف اللي بيفيدز على الموتور يونت السنه ثالثه هو الموتور نيرف مش السنسوري. السنسوري communicates between sensory organs and spinal cord. mixed nerves لا برضك، يبقى بختار الموتور نيرف. Questions 18. If above motor units each one consists of 50 neuromuscular junction, so the number of muscle fiber in above structures. طيب بيقول لك لو انا عندي في كل موتور يونت 50 neuromuscular junctions, so the number of muscle fiber in the above structures. طيب بص معايا، النمبر اوف muscle fibers equal النمبر اوف neuromuscular junction. يعني لو عندي مثلا 10 neuromuscular junction يبقى عدد المسل فايبر 10، لان انا عندي كل شقه بيوصل لها برانش من النيرف اللي اسمه موتور نيرف. البرانشات دي جايه من التيرمينال اربرايزيشنز. بعيد ده عن عدد الموتور يونت البوينتس اللي قدامك ديت، هتضربها بعد كده في 50 هيطلع لك عدد المسل فايبرز او النمبر اوف مسل ايه فايبرز، هيطلع لك في الغالب هيبقى 2000. Question 19. There is protein substance in gaps between structure A and structure B. طيب بصوا معايا هنا بيقول لك في بروتين structures. البروتينز عندنا نوعين، يا اما regulatory proteins يا اما structural proteins. regulatory proteins including enzymes, hormones وantibodies. والstructural protein مايزين واكتين كرياتين كولاجينز. طيب في بيقول لك بروتين موجود بين structure A والstructure B. structure A وstructure B ده بيعملوا communications او اتحاد اسمه neuromuscular junctions. in the cleft يعني في الفراغ اللي ما بينهم اللي هو اسمه synaptic cleft there is proteinic substance called cholinesterase enzyme. cholinesterase enzyme ده breaks down acetylcholines into acetate and choline. يعني بيكسر acetylcholine بيحوله الى two materials، ماده اسمها acetate او acetic acid and cholines. وبالمناسبه الاسيتيك اسيد بيبقى بره الممبرين اوف ماسلز، بيبقى بره الممبرين اوف ماسلز. اما اللاكتيك اسيد بيبقى انسايد ذا ماسلز. يبقى نقول تاني مع بعض، الاسيتيك اسيد اوتسايد ذا ماسلز ممبرين، واللاكتيك اسيد انسايد ذا ماسلز. طيب هل ايه في بروتين؟ طبعا في بروتين اسمه ايه؟ كولينستريز انزيم. الكولينستريز انزيم ده بروتينيك سبستنس بنصنفه طبعا ريجولاتوري بروتينز. السؤال ده كومن جدا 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 وسهل جدا يجي لنا. Questions 20. What will happen if the nerve A sends false nerve impulse on B؟ ايه اللي يحصل لو نيرف A ده arrive او وصل false nerve impulse؟ اول حاجه leading to bleeding صح، lead to tearing of muscle صح، lead to spasm صح. ما هو دي اعراض كل السبازم، يبقى دي all the correct او all the previous. يبقى وصول arrival of false nerve impulses يا سنه ثالثه ده بيؤدي الى occurrence of muscle spasm، تشنجات عضليه. التشنجات العضليه بتحصل بسبب ثلاث حاجات: shortage of ATP او shortage of cholinesterase enzyme او arrival of false nerve impulses from brain to the muscle fiber. Questions اللي بعده: the number of bones in the skull that are movable bone. النمبر of bones that are movable in the skull هي اللور جو، واللور جو ده بالنسبه لنا 1 bone. طيب يبقى number of movable bones في السكال هو اللور جو اللي هو 1 bone. 22. After chemical analysis for person suffer from infection with smallpox, doctor found that he has more lymphokines. This indicates يعني الدكتور فحص لبيشنت مريض كان عنده smallpox كميه كبيره جدا من الليمفوكينز. اقول له ايه بقى ايه دليل الليمفوكين؟ وجود الليمفوكينز يعني تي سبريسورز. وجود التي سبريسور بكميه كبيره معنى كده ان السمول بوكس ده بدا البيشنت ده يتعافى من السمول بوكس، وكده نجح جهاز المناعه في رد الميكروبز او في قتل الميكروبز. لان انا عندي الكيميكال سبستانس اللي بتتفرز من الوايت بلاد سيلز، عايز تركز معايا. التي هيلبر سكريتس انترليوكينز وده بيأكتف البي سيلز وبيأكتف بردك التي سيلز وبيأكتف الماكروفيج وبيأكتف خلايا كتير جدا وبيعمل ميديت كوميونيكيشنز بتوين ديفرنت وايت بلاد سيلز. الاكتيفيتور تي هيلبرز ودي سكريتس سايتوكينز، والسايتوكينز ده اكتيفيت الماكروفيج واكتيفيت البي سيلز واكتيفيت التي سيلز واكتيفيت الناتشرال كيلر سيلز. والتي سايتوتوكسيك ودي تو سكريتس تو كيميكال سبستانس perforin or perforating proteins that cause pore in the plasma membrane of the cell infected with virus or carcinogenic cells. و second material lymphatic toxins وده stimulate toxic genes and DNA to cause rupture of the infected cell with virus.
السيل اللي تي سبريسورز اللي عندها ريسبتور سي دي 8 وديت سكريت الليمفوكينز كيميكال سبستنس، والليمفوكين كيميكال سبستنس ديت بتعمل اتاكينج للاذر وايت بلاد سيلز to cause this most of them to organize immune response. طيب يبقى الإجابة عندنا زي ما احنا شايفين إن الإميون سيستم is successful in killing microbes. question اللي بعد كده there is relations between level of T cytotoxic and the level of T suppressor rather than they are same type. الريليشن ما بين التي سبريسورز والتي سايتوكسيك هي indirect relationship، وما بين التي هيلبر والتي سايتوكسيك والتي سبريسورز بردك indirect relationship، لأن التي هيلبر activates التي سايتوكسيك to cause its functions، في حين إن التي سبريسورز بتظهر في النهاية after eliminations of microbe to organize immune response. يبقى relation ما بين الاثنين indirect. choose to something that don't antagonize each other. اختار حاجتين من دول ما بيعملوش انتاجونايز لبعض. تعالى انا وانت نشرحهم. التي سبريسورز والتي سايتوكسيك، التي سبريسورز سكريتس ليمفوكينز والتي سايتوكسيك سكريت بيرفورين وليمفاتيك توكسينز. الاثنين طبعا بيعكسوا بعض تماما. تي سبريسور وبي بلازما سيل بردك التي سبريسور اتاك موست اوف بي بلازما سيلز افتر elimination of microbes. انسولين وكورتيزون، طبعا انسولين decrease the level of glucose by two methods: anabolism convert glucose into glycogen, or catabolism make breaking down of glucose inside the cell and facilitate its diffusion. الكورتيزون increase the level of glucose into blood. الجلوكاجون والادرينالين، الجلوكاجون decrease the level of glucose into blood by conversions of glucose into glycogen، ودي عمليه بنسميها anabolism. او الادرينالين ان هو بيزود الليفل اوف جلوكوز انتو بلاد. يبقى الاجابه دي. 25 the number of bonds that between amino acids are formed by removal of hydrogen from basic group ولا removal of hydroxide group from acidic group. طب ما هي acidic group اللي هي الكربوكسيليك والبيزك جروب اللي هي الامين، فالامين removes one hydrogen atom والكربوكسيليك removes OH group، يبقى بقول له both A and B. 26 show the main similarity between all types of proteins found: presence of amine group, presence of peptide groups, presence of methionine amino acids, all the previous. السيميلاريتي بين كل انواع البروتينات ان هم بيتكونوا من امينو اسيد، ان هم عندهم بيبتايد بوند، ان في ميثيونين امينو اسيد، ان ميثيونين امينو اسيد ده نتيجه translations of first code in the mRNA اللي هو AUG، والانتي كود بتاع UAC carries a methionine as the first amino acid on all types of proteins. 27 all of the following are examples of regulatory protein except. قلنا regulatory protein ركزوا معايا هنا that carries out certain functions، والregulatory proteins عندنا الكولينستريز انزيم، او ما قال انزيم خلاص ده regulatory مفيش كلام. reverse transcriptase انزيم بالمناسبه reverse transcriptase انزيم related only to the viruses that can convert الRNA into single strand of DNA. restriction enzyme بردك restriction enzyme دي bacterial endonucleases enzyme واوريدي موجود في البكتيريا وكارز اوت فانكشنز وبيعمل وظيفه. هيستون بروتين، وده هيستون بروتين انت اصلا عارف ان الهيستون بروتين ده بيكون من 2 امينو اسيد ارجينين ولايزين، وان ات نورمال بي اتش اوف ذا سيل فالهيستون بروتين يا سنه ثالثه يعتبر ستراكشر بروتينز وعنده نيجاتيف فوسفيت نيجاتيف بوزيتيف الكال جروب ذات كومباين وذ نيجاتيف فوسفيت جروب اوف دي ان اي. السؤال اللي بعد كده 28 what will happen if there is UAA or UAG or UGA so this will lead to. What will happen if there is UAA or UGA or UGA so this lead to translation of polypeptide tail ولا formations of deformed proteins ولا appearance of new traits. بص معايا لو قال لك there is no UAA او يوجا او يو او اي حاجه من دول السبك دول مش موجود، يبقى البولي ادلاين تيل will be translated into amino acid، يعني هيتحول امينو اسيد. يبقى هو يوصف بسؤال if there is no، لو مفيش ستوب كودون ده will the بولي ادلاين تيل will be translated into amino acids، ده يؤدي الى deformed proteins، ده يؤدي الى formations of او translation of بولي ادلاين تيل، ده يؤدي الى appearance new traits او
undesirable trait. All the following. 29. Crossing over occurs during crossing over stage. تعال بقى اقول لك هنا دي بتحصل في مراحل الميوزس divisions. Crossing over هي عبارة عن exchange between pieces of chromatids of chromosomes in order to get new traits. يبقى الإجابة في maturation state أو maturation phase that carries out meiosis divisions. 30. Cell organelles that is found at sperm. cell organelles الموجودة في السبيرم. الميتوكوندريا موجودة، اللايزوزوم في الجولجي بادي أو في الأكروسومز موجود enzymes. جولجي بادي طبعا موجود في الاكروسومز. على فكره بالمناسبه الاكروسومز هو غالبا بيبقى الستراكشر بتاعه بيتكون من جولجي بادي اللي بيكون اللايزوم، واللايزوم دي انزيمز. سنتريولز طبعا عنده سنتريولز. يبقى نختار الاجابه نمبر A. 31. The number of Z line in the muscle fiber that consists from 200 sarcomere is 2000 sarcomere is. طيب انا عندي كام ساركومير؟ عندي 2000. عايز اعرف عدد الزد لاين، اعمل على طول بلس 1. عدد دارك باند 2000 يبقى اعمل بلس 1 اجيب الزد لاين. اداني زد لاين اعمل ماينس 1 اجيب الساركومير. يبقى 2001. البيج اللي بعد كده جايب لك هنا شويه ستراكشرز. ده دي ان اي وبلازميدز قدامك. Examine the following figures and answer. Formations of ends at A due to the formations this end. بقول له due to using restriction enzyme. جايب لك structure A ده اللي هو البلازميد، وجايب لك structure A ده بالمناسبه ده الانزيم اللي انا استخدمته وهينتج لي sticky ends في الناحيتين، سواء في الدي ان اي اللي انا عامل له كات هينتج لي sticky end متناسقه مع الستيك اند اللي موجوده في البلازميدز. يبقى انا بقول له due to the using same restriction enzyme. يبقى الإجابة number A. 33. How can you separate certain gene from structure C؟ أقول له نفس الكلام بالظبط by using same restriction enzyme. نفس الإنزيم اللي قطع الجين من الدي ان اي أو living organism هو نفس الجين اللي فتح في البلازميد، هو نفس الجين اللي هيقص لي الجين من البلازميد another time. يبقى by using same restriction enzymes. Examine the following figures that explain the menstrual cycle. What is the name of hormone number 2؟ بص يا شباب، ترتيب الهرمونز عندي في المنسترال سايكل. أول هرمون عندي ال FSH، استروجينز بعدها، LH بعدها بروجستيرون. الهرمون اللي بيحفز إفراز أو what is the name of hormone number 2، لو أنت جيت ركزت معايا نمبر 2 ده جاي من البيتيوتري جلاند فوق من عند الهايبو ثالاموس. من عند الهايبو ايه؟ ثالاموس. والهايبو ثالاموس بيفرز هرمونات اسمها ريليزنج هرمونز، يبقى اسمه جروس هرمون او جي اتش ريليزنج هرمونز او جونيدو هرمونز ريليزنج هرمونز، يعني هرمونز بتحفز على افراز الايه؟ الهرمونات الثانيه من البيتيوتري جلاند اسمها ريليزنج هرمونز. وات از استروجين نمبر؟ رقم الاستروجينز هيبقى نمبر 1. نمبر 1 ليه؟ لان طبعا انا عارف ان الاستروجينز بيتفرز من الجرافيان فوليكل، وانا شايف ان الاوفم surrounded with جرافيان فوليكل وبالتالي secretes estrogens hormone. What is the LH hormone is indicated؟ طبعا بقول له نمبر 3 يعني رقم 3 ده اللي هو ال LH هرمون اللي بيتفرز من الانتيريور لوب بتاع البيتيوتري جلاند، بيؤدي الى ريليزنج اوفر تحرر البويضه وافراز هرمون البروجستيرون عن طريق الكورباسيتيوم. 37 بيقول what is the role of hypothalamus controls function of anterior lobe of pituitary gland؟ صح طبعا. secreted hormones from posterior lobe of pituitary gland برضه بيفرز posterior من posterior lobe او بعض الهرمونات من posterior lobe زي الاوكسيتوسين هرمون والبازوبريزين او الاي دي اتش انتي ديوريتيك هرمونز. يبقى both A and B. 38 from methods appears controls that prevents occurrence of meiosis 2. طيب مايوزس 2 معناها ان الاوفم طلعت والسبيرم جالها، يعني هيحصل fertilization process. contraceptive pills اوريدي بتمنع اصلا خروج البويضات فمفيش مايوزس 2. intrauterine coils اقول له لا شكرا، intrauterine coil البويضه بتطلع بيحصل لها كمان fertilization وهو بيوقع الموريلا. surgical sterilizations تعقيم الجراحي ده ان انا بربط التايد of fallopian tubes and prevent sperm to reach
او كات الفالوبيان تيوبز. يبقى انا اقول له both A and C. ده بيمنع حدوث السبيرم arrival اللي بيمنع الفيرتيلايزيشن بروسيس. 39 zygospore is formed during. الزيجوسبور ده بيتكون اثناء breathing sufficient water. لا طبعا كل ده suitable conditions. بصوا يا شباب الزيجوسبور سبور جاي من كلمه سبور فعلا، لان السبور covered with thick coat، وبالتالي الزيجوت لما يبقى عليه كوت يشبهوه بالسبور يسموه زيجوسبور، انه covered with coat to tolerate unsuitable conditions. هيبقى higher temperatures الزيجوسبور بيتكون عندها. 40 بتقول لي if the number of adenine equal 340 bases and the number of guanine is 450 and the number of thymine 450 so this indicates. بص يا دكتور، لما تلاقي ال A isn't equal to T يبقى ده single strand DNA. انت شايف ان ال A isn't equal مع ال T وبالتالي ده يعتبر single strand DNA. Question 41 the least number of tRNA أقل عدد من ال tRNA that share information of chains of amino acids 350 and consist of 15 types equals. بص يا دكتور، أقل عدد من ال tRNA هو عدد أنواع الأمينو أسيد اللي شارك في البولي بيبتايد تشينز. عدد الأنواع اللي شاركت هنا 15. 42 when the vacuole became completely filled with water so which value will be 0. طيب effect of water for transportations. effect of water of transportations. 43 the number of phosphate group in piece of DNA consists of 200 hydrogen bonds and consists of 15 guanines. طيب هو عايز number of phosphate group اللي بيكون من piece of DNA بتعمل 200 hydrogen bonds وعدد الجوانين 50. عدد النمبر اوف جوانين 50. طيب بص معايا، الهيدروجين بوند عندنا هنا قال لك 200. قال ايه؟ قال 200 هيدروجين بوندز وقال النمبر اوف جوانين 50. طب ما انا عارف ان الجوانين بيسبير مع السايتو ايه؟ السيتوزينز في البيس دي. هو بيقول البيس دي معايا كده. طيب 50 جوانين مع قدامي 50 سيتوزينز، 50 في 3 يبقى ب 150 هيدروجين بوند. اتفقنا كده؟ 150 هيدروجين بوند. طب يبقى الباقي مين؟ باقي الهيدروجين بوند اللي هم 50 دول اللي هو الاي والتي. يبقى الاي والتي يبقى الاي 25 والتي 25. هو عايز النمبر اوف فوسفيت جروبس، يبقى انا بقول له ان انا عندي 50 واحده جوانين و25 ادينين عن الفرده الواحده، يبقى 75 فوسفيت جروب و75 الناحيه الثانيه يبقى 150. questions اللي بعد كده which of the following hormones are secreted during emergency situations. adrenaline and calcitonin, cortisone والادرينالين، cortisone والبرولاكتينز، adrenaline and FSH. الإجابة هتكون كورتيزون والادرينالين. 45 where ribosomes are found at prokaryotes. الرايبوسومز موجود في البروكاريوتس in cytoplasm. 46 increasing number of white blood cells for long period above normal even after destructions of microbe. ده يؤدي إلى deficiency of T suppressors. 47 Krebs cycle is taking place in muscle in case of sufficient oxygen. يبقى Krebs cycle أو oxidation of glucose عشان ينتج more amount of ATP بيحصل في وجود sufficient oxygen. 49 hormone stimulate Krebs cycle is thyroxine. اللي بيحفز الكريبس سايكل هو الثايروكسين هرمون. هرمون stimulate the permeability of sugar through the plasma membrane. الانسولين طبعا هو اللي بيحفز الشوجر ان هو يدخل داخل الممبرين. هرمون that has ability to regulate the level of Na sodium بقول له الالدوستيرونز طبعا. في النهايه سنه ثالثه حابب اوجه لكم التحيه والشكر من استوديوهات اليوم السابع مع البروف خالد حسني في الفاينل ريفيجنز. يا ريت ان شاء الله تكونوا استفدتوا استفاده كويسه منها، وان شاء الله انا معاكم او كونتاكت معاكم. اهم حاجه زي ما قلنا ان الامتحان محتاج تركيز، محتاج ثقه في النفس، محتاج ابتعاد اولياء الامور
عن الستريس اللي بيحصل على ابنائنا الطلاب. محتاج الطالب يحدد مستقبله بنفسه، ويكون الاب رقيب عليه، يعني مش هنقول من بعيد لبعيد. اتمنى ليكم نجاح وتوفيق في امتحان ماده البيولوجي، ماده الدكاتره، ماده كليه الطب، ماده البالتو. شكرا ليكم يا دكاتره ثالثه ثانوي، وان شاء الله على موعد مع تك على البالتو من استوديوهات اليوم السابع البروف خالد حسني. شكرا ليكم وبالتوفيق.